اهلا وسهلا في فيديو جديد على قناة نادي الملك الزمالك. قرر المستشار مرتضى منصور على تطبيق اللائحة على لاعبي الزمالك بعد الهزيمة من أسوان، وجاء هذا القرار من أجل تصحيح المسار مجددا والعودة إلى الأداء الجيد، خصوصا وأنه حينما يحقق الفريق الفوز الجميع يحصل على حقوقه سواء ماديا أو معنويا. فضل البرتغالي جيزواردو فيريرا المدير الفني للزمالك البقاء في أسوان حتى غدا الثلاثاء، ويأتي هذا من أجل عدم تعرض لاعبي الزمالك إلى الإجهاد من رحلة السفر على أن يستأنف مرانه غدا. نشرت صفحة الزمالك الرسمية بعد الهزيمة من أسوان قائلا: البعض لا يهتم بالمسافات أو بالنتائج، لكنكم دوما تراهم أول الحاضرين. هؤلاء لا تراهم إلا باللون الأبيض فقط، جمهور نادي الزمالك.